توني كملت التحدي قبل ما يخلص اليوم كم ثانية دقيقة بس، خل افتح حتى اراويكم ايش قد مشينا. افتح يا عزيزي افتح. واخيرا كملت التحدي، 10,052 خطوة، 386 سعرة، 6 كيلومتر. أخذ مني التحدي هذا ساعتين و32 دقيقة. هاي آخر تقريبا ربع ساعة ركضت بيها ركض والكهرباء مطفية، دا أركض أني بالاستقبال بالقوة كملت التحدي. بس حتى تشوفون إنه إذا حددتوا هدف والتزمتوا بيه يوم بعد يوم راح يكون تغيير بطيء، بس اكو تغيير احسن من ماكو. هذا الوقت هيچ راح يروح، احسن من متمدد بالفراش. سويت شي بحياتي. اشوفكم ان شاء الله بفيديو جاي، تحدي جاي باكر ان شاء الله نفتح بث وما نمر بهيجي مشكلة. تقريبا الكهرباء طولت مطفية، عادة هي ما تطفي لهالدرجة، بس يلا ايش تسوي.